السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير ان شاء الله. في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي هو داير واحد الضجة كبير في مواقع التواصل الاجتماعي، في اليوتيوب، في الفيسبوك، على واحد المشكل ديال القطة اللي ركبت فوق الامام. تبارك الله، الامام عنده ما يقول الصوت. شكون اللي قال لك اخويا حنايا قلنا داك الامام وديك القطة راه في المغرب؟ شكون اللي قالها لك؟ دابا كتبقاو حتى كتحماقوا بصفة انت كنهضر عليك انت شخصيا، ماشي كنهضر على الاخوان الجزائريين الاخرين، حيت انا كنعرف انا بعض الجزائر، انا عارف واحد النسبة كبيرة ديال الجزائريين كيحبوا المغرب كنحبوهم. يعني هذا هو الدين الاسلامي، يعني واحد، حنا دم واحد، دين واحد، وحنا كعرب. اما بالنسبة لهذا السيد هذا كيقول لك ما كاين حتى شي واحد، ما كنعرف، قريت التواصل الاجتماعي ان هذا السيد هذا في طنجه في المملكة المغربية. زعما شكون قال لك اخويا؟ شكون اللي قال؟ شكا عليك شي واحد؟ انا قلبت ما كاين حتى شي صفحة مغربية اللي قالتها. الا كاين شي حاجة عطيني الدليل. ما كتبقى كتهضر من اجل لا شيء، عا كتخربق. بالنسبة لي انا عا كتشير، ما عندك ما يدار. المروك المروك، وراه ما تنبحوا، راه ما تنبح. بس انت كنهضر عليك انت شخصيا، ماشي الناس الاخرين، كنهضر عليك انت شخصيا، راه ما تنبح. ياك اخويا كهانيه بعدا، عطينا شي دليل. في مملكة بوصبير، راه بامكاننا غنصبنوك حتى حنا، وغنسبوك وغنعايروك وغنوصلوا معاك فين ما بغيتي، اللي بغيتي غادي نقول بسم الله. ولكن انت اللي كتعطينا خويا شي دليل، زعما حنا ما عندناش الائمة معجزه، راه نتوما راه عندكم ماشي معجزات، عندكم شي حوايج اخرين عاوتاني، بحال هذاك اللي قال لك الرسول صلى الله عليه وسلم جا قال لهم مبروك الاستقلال عليكم يا محمد. امتى خدات بعد بالسلامة الجزائر الاستقلال؟ امتى؟ وسير قرا التاريخ ديالك، 1962 المغرب اللي عاوناتكم وتونس باش خداتو الاستقلال. نتوما عندكم معجزات، اي حاجة عندكم. الدولة قالك الدار العربية، قالك الدول الاخرين، قالك الجزائر اللي كولاتهم بغا يحرروا فلسطين، بغا. وانتوما صاحبي ديما انت، خصوصا انت ديما انت كتهضر في الخاويات، شي حاجة العامره ما كتهضرش عليها. سيروا بعدا صلحوا بلادكم، بعدا صلحوا بلادكم عاد شوفوا الناس الاخرين. فيما المغرب اي حاجة ال domaine اللي كيتلاح عليها كتزيرونا فيه، كنلقاكم لاصقيننا بحال طيكو. وعلاش اخويا كتهضر في السياسة ما كتعرفش ليها، في القراية ما كتهضرش فيها، جينا الكره كتدخل راسك فيها. زعما انت مؤلف شي كتاب اللي غتحافظ عليه في حياتك كاملة. عطينا خويا شي حاجة، يلا قنعنا مثلا، نصحنا باش نتعلموا منك انت كانت كانسان نتعلموا منك. فيما كنتفرج في الفيديو كتهضر غير على المغرب، ما عمرك هضرتي على شي دولة اخرى. تهضر على المملكة العربية السعودية، الكويت، تهضر على الصحابة، تهضر على الرسول صلى الله عليه وسلم، تهضر شي حاجة نستافدوا منك. عطينا خويا شي حاجة نستافدوا منك، الله يرحم لك الوالدين. يلا عندك، ولكن ما حيت ما عارفش اصلا، انت ما عندك ال niveau هابط، كتهضر عا في المغرب، عندك بحال التسبيح، بحال اذكار المساء والصباح. كتفيق مع الصباح المغرب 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 المغرب، كتشد داك ديال التسبيح كتبدا تهضر بالمروك، كتوصل لك عاوتاني للعشيه، عوض ما تذكر الاذكار ديال المساء كتهضر على المروك، كتبقى حاضينا فين ما كنقلب المغرب. ما عمرش شي فيديو ديالك انت كتهضر عليك كانسان، ما كتهضرش حاجة نستافدوا منك، بحال العلماء اللي عندنا مثلا، بحال الناس. حنا ما كنجبدوش، ما كنهضروش عليكم نتوما بتاتا، حنا كنفكروا بعيد، يعني حنا كنقارنوا راسنا باوروبا، يعني حنا كنطامعين، حنا بغينا نخدموا بلادنا، بغينا نصلحوا بلادنا، والحمد لله خدامين. اما نتوما راه عندكم صراعات تما في هذيك الدولة اللي عندكم. الله يهدي ما خلق. هادشي راه ما كيبشرش بالخير، هادشي راه كتشير. دير عقلكم، دير عقلك شوية، دير عقلك شوية، الله يهديك. راه هاد الشهر هذا دار المغفرة ديال التوبة، سير توبه صاحبي، اتقي الله في راسك شوية. راه ديال العتق من النار. غتبقى حاضر المغرب، المغرب راه ما يدير حتى شي حاجة، المغرب عايش بك ولا بلا بك. وكنتمنى. من عند الله سبحانه وتعالى يستجب الدعاء ديالنا، باش تكون التوبة ديالك التوبة النصوحه، ما تبقاش عاكس حاضر المغرب. يلا السلام عليكم، دير عقلك شوية.